السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الحلقة الثالثة إن شاء الله من دروس l'Excel. Formation بسيطة للناس اللي يلاه غيتعرفوا مثلا على l'Excel. كما شفنا في جوج الحلقات الاولين، شفنا les bases، شفنا les bases ديال l'Excel وشفنا l'insertion texte. شفنا في الحلقة الثانية la mise en forme ديال ال texte. غنشوفو ان شاء الله اليوم l'alignement ولا ال fusionnement des cellules و les couleurs. Les couleurs واخا شفناهم في الحلقة سميتو، شفناهم déjà في الحلقة الثانيه، ما فيها باس، غادي نعاودوهم ان شاء الله. كما قلت لكم، اليوم غنشوفو l'alignement. L'alignement شنو هي؟ هي كيفاش positionner ال texte ديالي. مثلا عندي واحد ال texte، يا كنديرها في اليسار ولا في اليمين ولا تنسونطريها، واش عاوتاني واش كنديرها لتحت ولا الفوق ولا في وسط ال cellule. هادشي كامل، هاد l'alignement كدار في وسط ال cellule، ماشي في الطابلو كامل، يعني وسط هذيك ال cellule اللي خدام عليها. مثلا انا نشوفوا l'alignement. L'alignement ديما كما قلنا في الاول، une fois كنبغي نخدم على شي cellule ولا تنبغي ن appliquer على شي حاجة على شي cellule، ضروري خاصني نكون مسيليكسيونيها، خاصني نسيليكسيوني ديك ال cellule. مثلا ن appliquer على هاد ال colonne ديال ال colonne ديال colonne C، ن appliquer عليها واحد l'alignement. شنو هي؟ غنسونطري هادوك ال texte اللي مسيزيها فيها. L'alignement كاينه هنايا في هاد la partie. هاد la partie هي l'alignement. هنا كاينه la partie ديال خاصة بال texte، يعني ال type d'écriture و les couleurs و ال mise en forme ديالها. وهنا l'alignement، مثلا نسيليكسيوني هاد les cellules هادو من ال prénom، cellule prénom، نسيليكسيوني colonne prénom وغادي الينيا، غادي نسونطريها.